السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار المجاهد. إذا كنتي أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي كنتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، وتخلي شي تعليق اللي يدعمنا ويشجعنا بحال دائما. وإذا عجبك الفيديو واستفدتي منه ما تنساش تبارطاجي مع العائلة ديالك ومع صحابك باش تا هما يستافدوا وباش تكبر العائلة. كيما كتشوف معايا الفيديو اليوم ديال الدوش هذا اللي غادي نصلحوه من أول خطوة. هاد الدوش هذا اللي فيها طواليت والفيدي مدفونين، وكاينه طاجيره فوق الفيدي وطاجيره حدا الطواليت. الطاجيره جات طويله نقسموها ان شاء الله يا ربي حتى هي على 3 بالزليج. وعندنا الطاجيره اللي كتكون دائما في البلاطو، غنخدموها بواحد الموديل جديد. الموديل اول مره نخدمو غتكون حتى هي بالضو باش تعرفوني كيفاش خدمت هاد الدوتشه هادي وتستافدوا منها. خليكم مع الفيديو. بني راسك براسك وثق في راسك. قطع اي حاجز قدامك باش تحقق احلامك. حتى انا كنت في حالك وخلقت في حالك. كنت ما كنعرف نعمل والو وبديت من الزيرو. عمري ما فشلت وعمري ما جلست مع شي واحد فاشل، حيت انا تايق في راسي. وحتى انت حيت عارفك تايق في راسك، اشترك في القناه وفعل الجرس واعمل لايك وخلي الراي ديالك في التعليق، حيت الراي ديالك كيهمني. السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله يا ربي هاد الدوتشه هادي اللي غنخدموها بهاد الزليج هذا. هاد الزليج العبر ديالو واحد 28 سنتيم. غنخدمو هاد الدوش كامله كولور واحد لون واحد. غيمشي هاد الدوش كامل بهاد اللون هذا، بهاد اللون هذا الزيج، هاد اللون هذا بعيدا بهاد الزليج بهاد الطريقه بهاد الشكل هيدا. وبلاطو موطاد، بلاطو موطاد فيه كيلصق الكريفو دائما، فيه كيلصق الكريفو دائما. كنخدمو بالزواقه، نعدلو فيها الزواقه هادي كيف ما كتشوفو معايا. غتمشي هيدا غنبداو بها، نمشي هيدا ومن بعد غنبداو الزليج كري هذا اللي كري غنلصقوه فيه. يعني غنكملو اللي باقي كامل. الدوش كامل غيتخدم باللون واحد، الدوش كامل غيتخدم بهذا اللون هذا كيف ما كتشوفو معايا. وعندنا الطاجيره ان شاء الله ربي غنخدمو بواحد الشكل جديد، واحد الشكل مودرن. ان شاء الله تعجبكم حتى هي وتستافدوا منها ان شاء الله يا ربي. حتى هي تكون بالضبط ديال المسائل ديالها كامله، غتكون بواحد الشكل اول مره غنخدمو ان شاء الله بحول الله. شي شكل واعر والديكور واعر ان شاء الله يعجبكم. وعندنا طاجيره هنا في الطول هذا، طاجيره صغيره هنايا. هذا ان شاء الله ربي غيمشي الطاجيرات بنفس الزواق الداخل غيكون زواق واحد، واللي على برا كامل غيمشي بهذا الكري هذا كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى الدوتشه تجي ان شاء الله كيف ما كنتمناها وكيما مخططين لها ان شاء الله يا ربي. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه، هذا هو المهم. كما كتشوفوا معايا من بعد ما لصقنا الزليج لهاد الجهه ديال الشمال، الجهه ديال البلاصه ديال الدوش اللي غتكون فيها الزواقه ديال البلاطو. السيد بغا اللي خدام معاه الله يطولنا في عمرو، كنشكرو بعدا من هذا المنبر في هذا الفيديو، كنشكرو بزاف، الله يكثر خيرو الله يرحم الوالدين. بغات الزواقه ديال البلاطو تكون فحال هكدا، يعني غير النص ديال الحيط يكون زواق، الفوقاني والتحتاني غيكون غير يعني حسبي فحال الدوش كامله. يعني واحد الزليجه اللي جاتنا في بلاصه ديال الطواليت اللي مدفون، يعني كيجي فيها الزليجه فيها بزاف ديال التقطيع وداخله حتى هي في الطاجيره. يعني فيها بلاصه ديال الطواليت، بلاصه ديال الماء، بلاصه ديال البونات اللي كتشبر فيهم الطاسه، يعني مجموعه فيها كلشي. يعني الزيجات فحال هادو كيشبروا اليد، لكن ضروري منهم باش تجي خدمه متقونه. ضروري ما تعمل هيدا، ميمكنش نضيعهم تاع الناس ونبقاو نقطعو الزريج كامل طروفه، كتجي خدمه خايبه وخدمه مشوهه. كيف ما شفتوا معايا خدمنا الجهه ديال اليمين، البلاصه اللي فيها الطواليت والفيدي، والبلاصه اللي كيف ما كتشوفوا على اليمين حتى هي خدمناها. الزليج ديال الدوش غيمشي بلون واحد كامل. وبدينا الطاجيره ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا، وقفنا الرجله، درنا الميزان ديالها باش تطلع الطاجيره معاوطه. ميمكنش الطاجيره تطلع معوجه ولا تطلع ميله، ضروري خصنا تكون ميزان. وقفنا الرجله ديالنا ودينا الميزان باش نبنيو على حسب الرجله باش تطلع الطاجيره ميزان. وخدمنا الطاجيره ديالنا بهذا الشكل وبهذا الديكور. الطاجيره مقسومه على ثلاثه بهم
دوزنا لهم الضو ديالهم، ستاسيون ديال الضو ديالهم كاملين بيهم. الطاجير عطات ديكور واعر في الدوش، فتحات الدوش، ومع اللون ديال الزليج كري مفتوح حتى هو ضوي الدوش وعطاه اتساع، يعني الدوشة ولات كتبان متسعة ومضوية. وعملنا الفورمة الأرضية ديال الدوش. بالنسبة للدخل ديال الدوشة جبناها مساوية مع الزريج ديال الأرضية ديال السكنة، وعملنا المياه ديال الجهة ديال البلاطو، حتى هي عملنا الشيفون ديالها برا البلاطو، تاش البلاطو غيجي عالي عندنا واحد 4 سنتيم، غيجي البلاطو طالع، يعني اضطرينا اننا نعملو الشيفون الأرضية ديال الدوش غيكون مرتص مخبع، غيكون في الخرة ديال البلاطو، يعني مرتص ملصق في البلاطو مع جنبو باش تجي الخدمة موطع ديالها. وبدينا الزواق الطاجيرات. الزواق ديال الطاجيرات خدمناه نفس الزواقة اللي في الطلعة ديال البلاطو، يعني نفس الزواقة باش يجي ديكور واحد، ويعني اللون هذا باش يفتح باش يفتح الدوتشا كاملة، الدوتشا مخدومة لون واحد، يعني هاد الالوان هادو هما اللي غيفتحوها. وخدمنا الجنب ديال الطاجيرات خدمناهم باللون الكري مغلوق، يعني ولوجه فيه الزواق كيف ما كتشوف معايا، كيف ما باينه في الفيديو، يعني خدمناها بالجنابات بالكري مغلوق باش الطاجيرات يبانو كتار، وفي نفس الوقت غادي يفتحوا الدوتشا وغادي يبينوها، يعني ما تبقاش يعني كري لون واحد يعني في الدوش، يعني غلاب الطاجيرات هما اللي غيفتحوا هاد اللون هذا وغادي يبينوه كتار. كيما كتشوف الشكل ديال الطاجيره. وكنعملو دائما الركاب، كنخدمو بالركاب دائما، خصو يكون الركاب باش الحاجه كطلع معوطه وكطلع ركاب. وبدينا الزليج ديال الارضيه. الزليج ديال الارضيه خدمناه العبار ديالو 30 سنتيم على 90 سنتيم، خدمناه بحال الخدمه ديال الباركي، يعني وحده داخله وحده خارجه، يعني كنقطعو دائما ملي كيكون عندنا الزليج غنخدمو هيداك بحال هاد الشكل هذا، يعني وحده داخله وحده خارجه. كنخدمو دائما الا بغينا نعدلوها في النص دائما كنشدو النص، بحال الزليجه فيها 90 سنتيم، حنا كنشدو 45 سنتيم، كنقطعو النص وكنزلو الطرف ديال 45 سنتيم، وكنبداو بها. ولا بدينا بالزليجات الثانيه كتكون ديك الطرف ديال 45، باش وحده كتكون خارجه وحده داخله، وبهذا الشكل عطا الديكور واعر. الزليج كاليتي، الجوان ديالو مقطع ليزر، يعني ما كيبانش شي مره، ملي غتسالع تبقى تبان ارضيه وحده. واللون واعر، اللون ديالو واعر فيه العروق، يعني الزليج غيفتح لنا الدوتشا، يعني ما يبقى ديك اللون كري مفتوح مع الارضيه بهذا اللون هذا، غيبقى يبان الدوش كبير والالوان غتفتح، يعني الالوان غيجيو متناسقين مع بعضياتهم. دائما الا حطوا الارضيه ديال الدوش دائما كنعدلهم الالوان يعني مختلفه على الحيط، باش الارضيه دائما كتفتح الحيط. ودائما الالوان كيكونوا مفتوحين، دائما الالوان مفتوحين كيبينوا اتساع وكيضويو الحاجه كتبقى ضاويه. اكثريه بلاصه اللي يعني يكون ضيقه شويه ما يكونش فيها اتساع، دائما الالوان مفتوحه هما اللي الحل، الالوان مفتوحه هما اللي كيبينوا الحاجه كبيره وكيعطيو الديكور واعر. بحال هاد الشكل كنخدموه، يعني 45 سنتيم هو النص، كنقطعو الطرف 45 سنتيم كنلصقوه، من بعد كنكملو العبار ديالنا. كنعدلو الميزان دائما باش كنشوفوه، دائما كنراقبو الزليج ديال الارضيه نكونو خدامين فيه، دائما كنراقبوه يعني، وكنشوفو واش كاين واش فيه المياه ماشي مزيان، واش ماشي كنخدمو صافي في الاخر كنجيبو الماء ماشي لواحد الجهه. وخدمنا البلاطو عدلنا له الفورمه ديالو، وعملنا له الزليج كري مفتوح، بلاطو مهزوز 4 سنتيم على الدوش. وخدمنا الدخا ديال الدوش بهاد الزواقه ديال طروات دي. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الدوش من بعد ما عملنا الماستيك وسالينا جميع الاصلاحات. هذا هو الشكل النهائي ديال الدوش. الدوش جا واعر وعطى واحد الديكور واعر بزاف. بالنسبه للطاجيره زينت الدوش وفتحات هاد البلاصه هادي، يعني ولا الديكور واعر في الدوتشا. عملنا ماستيك بنفس اللون الزليج، يعني اللون كري، الزليج كري، حتى اللون ديال الماستيك اللون كري، باش الالوان كتجي متناسقه مع بعضياتها. كما كتشوفوا الجناب ديال الطاجير خدمناهم بهاد الكري مغلوق، والوجه خدمناه بنفس الزواقه اللي عملنا في البلاطو عملناهم في الطاجيرات كاملين.
ان الطواليت والفيدي مدفونين تما الستاسيون ديالهم كيبقى خارج كيف ما كتشوفوا. الطاجيره زينت الدوتشه صراحه الله. اول مره كنخدم هذا الشكل هذا، الشكل ديال الطاجيرات اول مره كنخدمهم تما كيف ما قلت لكم بالضوء ديالهم المسائل ديالهم. الطاجيره اللي عندنا فوق الفيدي جات بهذا الشكل، والطاجيره جات طويله هنايا في هاد البلاصه حدا الطواليت جات طويله قسمناها على 3، قسمناها غير بالزليج يعني جوج زليجات جوج طروفه ديال الزليج، واحد الوجه كيشوف لتحت وياخو كيشوف فوقي والباكيت بيناتهم، الباكيت مربع درناه بيناتهم كيف ما كتشوفوا باش يقدر يستافد منها اكثر. هاد الطاجيره هادي لحقا جات طويله بزاف ممكن يعني ما تكونش استفاده بزاف منها بهاد الطريقه وبهاد الشكل اللي خدمنا، يعني تكون استفاده اكثر. كيف ما كتشوفوا معايا الطاجيره كبيره جات واعره. بلاصه ديال السبوطات كيف ما شفتوا قطعتهم، يعني خصو يجبد الكابلي كلشي كاين تما داخل في وسط الكخيطه، كاين كابلي كاين مسائل كامله، يعني كيجبد الكابلي كيلصق سبوطه وكيحشيها بمطعه كتجي لاصقه كما شفتوا معايا. البلاطو تا هو خدمنا الشيفون ديال 10 سنتيم على 30 سنتيم في الوسط في اللاكس نيشان ديال الزليج، الزليج كريم مفتوح تا هو كيعطي الديكور واعر وزين البلاطو. كنتمنى الخدمه ان شاء الله ربي تعجبكم وتستافدوا منها وتستافدوا من هاد الدوتشه هادي ومن التصميم هذا اللي عدت لهاد الطاجيرات تا هو يعجبكم. كنتمنى الا كنتو استفدتوا نتوما تبارطاجيو مع العائله ديالكم مع صحابكم فيديو باش تكبر العائله وتكبر القناه. كنتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. كنشكركم على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم. اي واحد كيصيفط شي تعليق كيدعمنا وكيشجعنا كنقولوا تحياتي ليك لا خطيكم مرحبا بكم كنزيدوا لقدام. وهذا هو الفيديو ديال اليوم وهذا هو الشكل اليوم ديال الدوش. كنتمنى يا ربي تستافدوا منه وتعجبكم الخدمه. واللي بغى شي حاجه استاذ مرحبا. كما كتشوفوا معايا الباكيطه جاو 3 الباكيطات ملاقيين يعني خدمناهم بديك الطريقه وبديك الشكل تا هما، يعني ماشي غنبقاو غير نلصقو صافي الباكيط، يعني ضروري كنعدلو الديكور واعر. الشيفون اللي راه برا بالدوش تا هو جا في الحاشيه ديال البلاطو ما كيبانش كاع مور الطواليت. وهذا هو الشكل ديال الدوش. كنتمنى ان شاء الله يا ربي يدخلوا على مولاه بالصحه والعافيه والسكنه كامله ان شاء الله اللي خدمنا له ان شاء الله تدخل عليه بالصحه والعافيه وبطول العمر. وهيدا معكم كاملين ان شاء الله يا ربي. اللي بغى شي حاجه مرحبا به. تحياتي ليكم كاملين. بالنسبه للالوان اللي عملنا في هاد الزواقه ديال الطروات دي، راه اللون واحد هو في الارضيه ديال الدوش واللون الثاني هو الارضيه ديال السكنه. ان شاء الله الفيديو ديال اللي ماجي ان شاء الله يا ربي ديال الارضيه ديال السكنه اللي خدمناها بالزريج ديال متر 20 على 60، والزريج الكحل اللي عملناه في الجنابات يعني هذاك اللي كيفتح الالوان بجوج بيهم. كنتمنى ان شاء الله يا ربي فيديو يعجبكم وتستافدوا منه. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.